تخيلوا أن تتحدثوا بلغتكم الأم وتفهموا بلغة أخرى فوراً. لقد أطلقت مايكروسوفت ميزة ثورية في نظام ويندوز إي آش، وهي الترجمة الصوتية الفورية. باستخدام هذه الأداة الجديدة، يمكن للمستخدمين ترجمة كلامهم إلى لغات متعددة بكل سهولة، بما في ذلك الإسبانية والفرنسية والألمانية والصينية واليابانية. تعمل هذه الميزة بتقنية خدمات أزور الإدراكية، مما يضمن ترجمات سريعة ودقيقة. للبدء، ما عليكم سوى الانتقال إلى تطبيق إعدادات ويندوز 12، ثم اختيار الوقت واللغة، ثم تحديد الكلام. من هناك يمكنكم تفعيل الترجمة المباشرة واختيار اللغة التي تفضلونها. من شأن هذا الابتكار أن يحدث ثورة في عالم التواصل، حيث يسهل على الأشخاص من جميع أنحاء العالم التواصل والتعاون. فسواء كنتم مسافرين أو تعملون مع فرق دولية أو ببساطة مهتمين بتعلم لغة جديدة، فإن ميزة الترجمة الصوتية الفورية في ويندوز Others ستلبي احتياجاتكم. ترقبوا المزيد من التحسينات التي تقدمها مايكروسوفت لتجاربنا الرقمية. بريك تايم. شكرا للمشاهدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة لمزيد من التحديثات التقنية.